بسم الله. السلام عليكم. دائما مع رعي الماعز. راه الماعز هنا هو يرعى على الشوكيات والدرويات، الأغلب الشوكيات. راه الماعز فينا هو الأصدقاء ديالنا جميعا. المعيزات طالعين تيرعاو في هذاك الحويط فيه الشوك العصفر وهذاك الجرنيج، والحمد لله على كل حال من الأحوال. البلاصة الوحيدة اللي بقى فيها الماء عندنا هنا في الدوار وهي هاد البلاصة، هادي هي البلاصة الوحيدة. سبحان الخالق الرحمن، هادي سبحان الله هي اللي بقى فيها الماء. هاد العوينة خارجة من تحت الشجرة من هي، سبحان الله العظيم، الحمد لله هي الوحيدة اللي بقى فيها الماء. شو النحل تيرعى، شو النحل تيورد، شو النحل تيورد، الحيوانات الليلية. سبحان الله الحيوانات الليلية كتورد من هنايا، الفراخ. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. من تيوردوا الفراخ راه كرامة ديال مولانا. هي البلاصة الوحيدة، كانوا شي 5 العوينات عندنا هنا في المنطقة، كل بلاصة فيها وحدة ولا جوج، ولكن وقعوا بقات سبحان الله. هاد العوينة هادي راه نعمة ديال الله. راه الماء ملي تيخرج من لهيه سبحان الله العظيم، سبحان الله والحمد لله. المهم شحال زوينة صافية. يوردوا الفريخات، يوردوا القنيات، يوردوا الحجيلات. النحل تيورد من هنا، الفريخات تيجيو يوردوا هنا في الحارنه وتيضربوها بعومه. الحمد لله. ها الماء دابا تيلحق هنا تيغبر، راه تيجي من لهيه، من ديك التخيله تيخرج الماء وتيجي. كاين هنا واحد الشجرة نايضه فوق منها، سبحان الله شبعانه ماء، مرقاها ما، سبحان الله العظيم، سبحان الله والحمد لله. هذيك الشتا اللي صبت في رمضان، سبحان الله الخير اللي جا من وراها، سبحان الله العظيم، خيرات ديال مولانا. سيمانه ديال الشتا ولا الماء تبارك الله تيشرشر، سبحان الله العظيم. سيمانه ديال الشتا ولا الماء تيشرشر تبارك الله. من وراء هذيك الشتا واحد السيمانة ربي عطا خيرو، ربي تبارك الله ولا تيتكامش خيرات مولانا. الزرع سبحان الله العظيم تقول بحال عمرو ما كان عطشان، سبحان الله العظيم. الغابة خضرت، الضرو ولا خضر، كريتوس ولا خضر، الجبوج جبوج سبحان الله راه بحال جديد يجبوج وغطيتها بالقطن ولا عامر بالنوار. خيرات ديال مولانا. الدوم هاد العام الدوم راه تبارك الله عامر بالغاز، عناقد عناقد، بحال شديتي الغاز ودهنتيه بالزبده، ذوبتيه ودهنتيه تيتبارك، سبحان الله العظيم. خيرات ديال مولانا، الحمد لله ونعم بالله. سيمانه ديال الشتا تبارك الله الخير ديالها باقي ناكلو فيه لدابا، واللي عايشين منو البهايم. صبت الشتا سبحان الله العظيم، جات من وراها الصيف، ناس حصدو، جمعوا زريعه، جمعوا تبين البهيمات. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. خيرات ديال مولانا. هاد البير مسكين راه سنين هو كاين، راه بير قديم بني عبد الحجر، سنين هو كاين، ولكن هاد العام مسكين ولا تيوقع، سبحان الله. هاد العام ولا تيوقع مسكين، ولي نافعنا في المورد. هاد المعيز مساكن تيوردوها من هاد البير. سنين هو فيه الماء، كاين هاد العام مسكين ولا تيوقع. في هذا بير بلدي اصيل، هذا هو اللي تسمى بير بلدي. شوف كي داير، راه مبني بالحجر، الحجر داير. شوف والما تيبان لتحت، راه قريب يوقع، راه الايامات راه بدا كيوقع كاع. مبني بالحجر والعود ديال العرعار، سنين هو فيه الماء. واحد العام راه عمرته ولا الماء تيفيض، كانت الشتا بزاف. الحمد لله.